يا ابني انت فين يا ابني؟ يا اسطى انا بلبس ونازل يا اسطى اهو. انت فين؟ هقابلك فين ولا هتعمل ايه النهارده؟ لغيني يا سيد يلا. يا عم انا مستنيك من العصر والعشاء السنت، انا مش فاهم استناك لغايه الفجر عشان تنزل. خلاص يا اسطى انا نزلت. انت فين؟ اجيلك فين؟ يا عم ما تتكلمش معايا، انا غرت روحت غرت في ده هتاخدني. يا اسطى انا جايلك عند البيت، اجي واكلمك. يا اسطى انا عند البيت يا اسطى، يلا انزل لي يا اسطى. ما انا واقف في البلكونه شايفك تحت اهو. خليك بقى 5 ساعات كده، انا مبسوط قوي كده، خليك واقف 5 ساعات. يا اسطى ما تهزرش يا اسطى بقى، كل ده انا هفضل واقف كل ده مستنيك يعني ولا ايه؟ انجز يا عم وانزل لي اخلص. اتحايل عليا شويه يعني، بص اتحايل عليا شويه، قدامك 5 ساعات، حايل براحتك بقى. ماشي يا اسطى، خليك واقف كده بقى ايه لوحدك كده، وانا هاخد بعضي وامشي براحتك. امشي، بس افتكر ان انا ياما استنيتك وضيعت عمر تحت بيتك. امشي، ولا استنى امشي.